بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي العربي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وسار على نهجه بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أيها الأحبة الكرام، لما أوحى الله سبحانه وتعالى إلى سيدنا إبراهيم عليه السلام أن يأخذ زوجته هاجر ومعها ولدها الرضيع سيدنا إسماعيل عليه السلام إلى مكان لا زرع فيه ولا ماء ولا أحد، فتقول له السيدة هاجر: لمن تتركنا في هذا المكان؟ أتتركنا في هذا المكان؟ فيعرض عنها سيدنا إبراهيم عليه السلام ولا يرد عليها، فتعيد عليه السؤال 3 مرات. فلما كانت في المرة الثالثة قالت له: يا إبراهيم، الله أمرك بهذا؟ قال: نعم. قالت: إذن لا يضيعنا الله سبحانه وتعالى. اطمأن قلبها حين علمت أن هذا أمر من الله جل وعلا، اطمأنت وعلمت أن الله سبحانه وتعالى سيحفظها هي وولدها، فتقول له: إذن لا يضيعنا الله سبحانه وتعالى. ويمضي سيدنا إبراهيم عليه السلام في طريقه حتى إذا كان في موضع لا يراهم فيه التفت إليهم وتوجه إلى الله سبحانه وتعالى داعيا: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ففجر الله عز وجل بئر زمزم من تحت قدم سيدنا إسماعيل عليه السلام، وغاب إبراهيم عليه السلام ما شاء الله عز وجل له. وبعد أن التقى بولده إسماعيل وبينما هو نائم رأى في منامه رؤيا ربانية. ومعلوم أن رؤيا الأنبياء حق وصدق ووحي من الله سبحانه وتعالى. رأى في منامه أنه يذبح ولده إسماعيل، فما كان منه إلا أن أخبر ولده وقال له كما حكى القرآن الكريم:
يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. فانظر ماذا ترى. فماذا كان موقف سيدنا إسماعيل؟ ماذا كان موقف إسماعيل عليه السلام وقد طلب منه أباه أن يسلم عنقه للسكين بعد أن نضر شبابه واشتد عوده؟ ما كان منه أحبتي في الله إلا أن بلغ أعلى منازل البر والطاعة والحب والإحسان لأبيه. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. وهو لم يقل ذلك أحبتي في الله ادعاء للشجاعة أو البطولة أو الرجولة، بل صدق فعله قولا وأسلم عنقه للسكين وتهيأ للذبح. ولم يكتفي بهذا، بل إنه عاون أباه على هذه المهمة الصعبة، فقال له يا أبتي كبني على وجهي حتى لا تأخذك الرأفة والشفقة بي، فيحول ذلك بينك وبين قضاء الله تبارك وتعالى. وهنا أحبتي في الله نجح الوالد في الامتحان مع ولده واستحق أن يكون خليل الرحمن. قال الله جل وعلا فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. فالأضحية أحبتي في الله هي النسيكة التي تذبح في يوم النحر اليوم العاشر من ذي الحجة يوم عيد الأضحى المبارك، إحياء لسنة نبينا إبراهيم، إحياء لتلك الذكرى العظيمة ولهذه النعمة الجليلة التي نجى الله عز وجل بها أبانا إسماعيل عليه السلام من الذبح. وحتى نشارك الحجاج الذين أحرموا بالحج إلى بيت الله الحرام، نشاركهم في هذا النسك العظيم. والأصل في مشروعيتها ما جاء في كتاب الله عز وجل وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ففي القرآن الكريم يقول الله جل وعلا إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، أي فصل صلاة عيد الأضحى ثم انحر، أي اذبح نسيكتك. ومن السنة ما روي عن سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين سمينين. والأملح أحبتي بالله هو الأبيض الذي يخالطه بعض السواد. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم فضل التقرب إلى الله تبارك وتعالى بالأضحية، فيقول عليه الصلاة والسلام ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله تبارك وتعالى من إراقة دم. ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله من إراقة الدم.
وإنها لتأتي يوم القيامة بأضلافها وقرونها وأشعارها، وإن الدم لا يقع من الله عز وجل بمكان قبل أن يقع على الأرض، وإن للمضحي بكل شعرة حسنة وبكل صوفة حسنة. ثم يقول عليه الصلاة والسلام: فأطيبوا بها نفسا، فأطيبوا بها نفسا. والأضحية أحبتي في الله كما قال جمهور أهل العلم هي سنة مؤكدة عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، يخرجها المسلم من ماله الحلال الطيب، لأن الله سبحانه وتعالى طيب لا يقبل إلا طيبا. يقول عليه الصلاة والسلام: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات، وقال جل شانه: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء ومطعمه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. لذلك أحبتي في الله كان الواجب على المسلم أن يخرج الأضحية من ماله الطيب الحلال، كما أن عليك أن تعلم أخي الحبيب أن الأضحية لها شروط ثلاثة. الأول بلوغ السن المقدرة شرعا، والسن أحبتي في الله بالنسبة للإبل 5 سنوات، وبالنسبة للبقر 2 سنين، وبالنسبة للماعز 1 سنة، وبالنسبة للضأن نصف سنة. فالشرط الأول من شروط الأضحية بلوغ السن المقدرة شرعا. وأما الشرط الثاني فهو أن تكون خالية من العيوب التي بينها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال عليه الصلاة والسلام: 4 لا تجزئ في الأضاحي، 4 لا تجزئ في الأضاحي: العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين ضلعها، والعجفاء وهي الهزيلة التي لا تتقي. لذلك أحبتي في الله كان الواجب على المسلم أن ينتقي للأضحية الأضحية السليمة الخالية من العيوب، وعليه أن يكون هذا هو منهجه دائما في الإنفاق، أن ينفق من أفضل الأموال وأحب الأموال إليه. والله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. فالواجب على المسلم أحبتي في الله أن ينتقي الأضحية الطيبة السليمة الخالية من العيوب، كما أن عليك أن تذبح الأضحية في الوقت المحدد شرعا، وهو ابتداء من طلوع الشمس في يوم النحر وانتهاء بغروب الشمس في آخر يوم من أيام التشريق. وبالتالي فإنه لا يجوز للمسلم أن يضحي قبل صلاة العيد، وإنما تكون الأضحية بعد الصلاة. والنبي صلى الله عليه وسلم يؤكد على هذا فيقول: من ذبح قبل الصلاة
فإنما يذبح لنفسه، ومن ذبح بعد الصلاة فقد أتم نسكه وأصاب سنة المسلمين. فقد أتم نسكه وأصاب سنة المسلمين. كما أن على المضحي عليه أن يقوم بحد الشفرة وإراحة الذبيحة وأن يضجعها على جانبها الأيسر. والنبي صلى الله عليه وسلم أوصى بهذا في الحديث الشريف، يقول: فليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. كما أن عليه أن يقوم بذبحها هو بنفسه أو أن يشهدها عند الذبح، أي أن يشهد ذبحها. ومن السنة أحبتي في الله إذا أراد الإنسان أن يضحي وأهل عليه هلال ذي الحجة ألا يأخذ شيئا من شعره ولا من أظافره. والنبي صلى الله عليه وسلم قال وهو يؤكد على هذا، قال عليه الصلاة والسلام: من كان له ذبح يذبحه فإذا أهل هلال ذي الحجة فلا يأخذن من شعره ولا من أظافره شيئا. وذلك أحبتي في الله يعد من باب التشبه بأولئك الذين أحرموا بالحج إلى بيت الله الحرام. كما أن من أحكام الأضحية أنه يجوز فيها الاشتراك، إلا أن هذا الاشتراك فيه تفصيل. ما هي أو ما هو نوع الأضحية التي يجوز فيها الاشتراك؟ وكم هو العدد الذي يجوز الاشتراك به في أضحية واحدة؟ أما الأضحية التي يجوز فيها الاشتراك فهي الإبل والبقر أو الجاموس. أما الماعز والضأن فلا اشتراك فيها. فالذي يجوز فيه الاشتراك الإبل والبقر والجاموس. وأما العدد الذي يجوز له أن يضحي فيه أو أن يشترك فيه أضحية واحدة وتجزئ عنه أضحية واحدة فهو 7. فأقصى عدد يمكن أن يشترك فيه أضحية واحدة 7 أفراد، تجزئ عن 7 أفراد. ويمكن أن يكون العدد أقل من هذا، لكن لا يمكن أن يكون أكثر من هذا. وعلى المسلم أحبتي في الله أن يخلص النية لله سبحانه وتعالى في أضحيته، أن يخلص النية فيها لله سبحانه وتعالى، أن يقدمها ابتغاء مرضات الله جل وعلا، وإحيانا لهذه السنة العظيمة الجليلة، لا أن يقدمها رياء وسمعة أمام الناس. والله جل وعلا قال في كتابه العزيز: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. فالواجب على المسلم يا أحبتي في الله أن يخلص النية لله سبحانه وتعالى في هذه الأضحية وأن يوزعها. والسنة أحبتي في الله بالتوزيع أن تأكل منها أنت وأهلك، وأن تهدي منها لمعارفك وأصدقائك وجيرانك، وأن تتصدق منها، أن تأكل منها أنت وأهلك، وأن تهدي منها، وأن تتصدق منها. فعليك أن تفعل هذا بنفس طيبة ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى. فيوم العيد أحبتي بالله هو يوم فرحة وسرور. كان الواجب على المسلم أن يساهم في رسم البسمة والفرحة على وجوه الفقراء من المسلمين، وذلك من خلال الأضحية، بأن يحاول أن يقوم بتوزيعها على الفقراء والمحتاجين والمساكين
وأصحاب الحاجات، لأن أيام العيد يا أحبتي في الله ليست أيام لهو وغفلة فحسب، ولكنها أيام عبادة وطاعة وشكر لله سبحانه وتعالى على نعمه العظيمة التي لا تعد ولا تحصى، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. لا ينبغي لك أخي الحبيب أن تبخل أبدا. إذا أعطاك الله عز وجل القدرة والإمكانية على الأضحية فلا ينبغي لك أن تبخل بها، بل عليك أن تنفق حتى ينفق الله عز وجل عليك، أن تقدم شكر الله سبحانه وتعالى على نعمة المال الذي من الله سبحانه وتعالى به عليك، بأن تنفق منه ابتغاء مرضاته سبحانه وتعالى وابتغاء الدار الآخرة، أن تنفق من هذا المال ابتغاء مرضات الله جل وعلا وابتغاء الدار الآخرة. أيها الأحبة الكرام، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم إلى ما يحبه ويرضاه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.